اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب الاشي اللعبة اللي ما اعرف كيف احكي اسمها، طب مش مهم. إيه عندنا بس هاد you don't. والله لازم العب مرة تانية. ليش ليش يعني يمكن كم فيديو عملت عشان اخلص من هذا؟ لا okay مشكلة، لا باخذ 20 ساعة علشان نروح على نفس المكان. بس هدوء، ما تعمل شي، فتحتوش اصلا. الله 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 الله، مين هاي؟ طيب ما بتخوف. الله يا حبيبي ما بتخوف، مش عارفة ليش صار عندي box. ما بتخوف، عجيبة ليش؟ يمكن تعودت عليها، ابتسامتها المقرفة جدا. الله يما حاسة أنا وين؟ أنا وين؟ أنا وين؟ مو منطقي، مستحيل هيك يكون خلص. اوه مفتاح، nice. حاسة هذا الله الله الله، هذا كتير نقزني، هذا نقزني، ايوه هذا نقزني، هذا الاشي نقزني. يلا شيل الدم، شيل الدم. هذا نقزني، هذا اشي بخوف، هذا عن جد شي بخوف. الله شو هذا؟ ما بيفتح الباب، ما بيفتح. يي شو؟ monkey used. مش عادل المكان يحكي انه ال door locked، ممكن يحكي door locked عشان ما عندي مفتاح. مين هاي؟ مين هاي؟ مين هاي؟ مين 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 هاي اللي كانت ورا؟ مش بنت نفسها ولا شو؟ لا عم بطلع لي كتير اشياء زيها، بس لحد الان هي نفسها ما اجت. اي طيب وخلاص مكان مشكلة كتير dark. لحد الان احنا فتحنا بس 2 box. بلاقي المخرج guys. بدي خفية؟ لا بالله، دقيقة دقيقة، البنت خفية ما لقيتهاش اصلا. بل البت حبيبي خلاص، حبيبي حبيبي خلاص. هذا كم مرة طلعت بوجهي؟ حلي عنا، حلي عنا بس. هاي المز هون. okay one key used. تخيلوا ما الاقي كتاب، سبحان الله. one key used بدون كتاب. ايه ده؟ بس بس هيك. طيب ماشي. أكيد في كتاب، مش لا إله إلا الله. خلاص على فكرة ما صارت تخوفني، بس الصرصور الاشي هذا، هذا نقزني، هذا الاشي الوحيد اللي خوفني. بس كيف ما okay فكرت في شي. okay في key بس ما في book لحد الان. ايش هاد؟ ايش الحظ هاد؟ إيه خلاص ما في داعي اطلع ورا، يعني بديش اشوفها اصلا. هروح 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 وين اصلا؟ ما بدي اروح. هذا شكله اكيد مسدود. okay مسدود وعليه كتاب. nice. عندنا 4 كتب، 4 كتب. يلا please يعني خلاص. جد انا بموت من السيدة هاي، بدي اعرف ايش بيصير اللي بدي اعرف ايش بيصير. خلصنا ها، ما يعني استفهم، لازم نضل نلعب عشان نجمع. Okay is used، yes. كتاب. يمه يمه، هاي خوفني، هاي خوفني، هذا خوفني عن جد، خوفني يمه. please ما تطلع بوجهي. الحمد لله، هذا عن جد خوفني، هذا رعب طبيعي مش طبيعي، لا مش طبيعي عن جد، هذا مش طبيعي. انا وين بدي اروح؟ بدي ارجع خلاص، بدي اروح على البيت. ما في كتاب، ما في ولا بحث بكتاب. One key is used. نكشوها، راح كل اشي. key تبعي وبفتح باب ما بلاقيش في كتاب. ليش؟ حاسة انا رحت مليون مرة هون. وينك وينك وينك؟ ما انت مش خفية حبيبتي، انت لسه هون؟ خفية هاي ولا شو؟ ما انتبهت، ما في اثر لها. في كتاب هون. انا بالله رحت هون، انا رحت هون اصلا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. لا اتركيني بحالي، اتركيني بحالي. استغفر الله، هذا ايش فيه؟ هي بتسكر الباب. وي هذا door is locked. سبحان الله، فتحنا باب خدنا key. يا حبيبي لا، نحن وين؟ نحن وين؟ نحن بنفس المكان تبع ال maze الأول. ما بلاقي ولا كتاب أنا. ايش هاد؟ لا هاي بتتخبى، بتتخبى بأماكن. عن جد هاي يعني ما شو احكي عنها، شريرة اكيد يعني. استفهم، انا متأكدة 100. شو هذا؟ اعطوني الكتاب وحلوا عني. في كتاب تاني؟ ما في هون شي. اطلع برا، اطلع برا. وين الباب؟ وين الباب؟ كتاب أخير وخلاص، كتاب أخير وخلاص. yes، بس بدي ألاقي مفتاح لأنه في door locked. ايه وين بدي هلا أنا أروح؟ حاسة هي بتسكر الباب. أيوة هون أكيد بلاقيه، أكيد بلاقي هون كتاب، بس لازم ألاقي أول إشي مفتاح. طب خليني أول شي أعرف وين ال exit، لأني أنا شكلي ضايعة. yep ضايعة كتير. أخ. بابا أصلا ما بتذكر يعني كيف مين بسكروا بالضبط. طيب هنروح هون، وهذا ممكن يكون مسدود وشوفنا آخر إشي. أو لا هذا مش مسدود. الله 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 حبيبتي ما أحلى شكلك. دقيقة صراحة هون يعني في كتاب يمكن، يمكن أو يمكن يطلع لنا صرصور. أيوة هون، هون بيطلع لنا الصرصور. بس أخذنا كتاب، ضايلنا آخر كتاب. يعني لو سمحتوا أعطوني، أعطوني كتاب، ما بقدر أشتري كتاب. أنا resume قد بقدر أشتري كتاب، بس كان بشتري كتاب كان أسهل إشي بالحياة. أوف وين هلا أنا؟ وين؟ اطلع برا، ما تحكي هذا ال exit. Yes، ال exit. ضايل كتاب. ماني وين بدي اروح؟ بروح هون خلاص. هنلف لفة نحاول نلاقي كتاب. خلاص والله انا مليت، مش قادر، كتاب واحد مش قادرة الاقيه، يعني شاد. هذا كله فتحناه ولا لسه فيه؟ ها لحد الآن، هي لحد الآن ما طلعت بوجهنا. هذا اشي good، يعني كتير good، بس المشكلة ال maze اشي بخوف. ما اقدر، بقدر هيك اطلع وبروح فوق. ايه والله nice، اصلا مكان مقرف كتير، يعني لازم اضلي اجمع واجمع لحد ما شو اسمه الاقيه. يمكن بيعطوني نقاط قليلة لانه حطيته easy. خلاص اعطوني العب مليون مرة احسن من ما اموت 1000 مرة. انا وين؟ استغفر الله العظيم واتوب اليك. طلعت برا ال exit. انا بس اظن هيك، ايوه بس هذا اكتر اشي سهل، اكتر اشي سهل، بس ما في كتاب فيه، يعني بس كتاب واحد، واحد بس. استغفر الله، وين بدي الاقي كتاب؟ اكيد من الكتاب، بس ما عندي، يعني كيف بدي اعرف اذا ال locked؟ اكيد يا حبيبي. هذا نقزني، هذا شوي نقزني يما. نشوفكم في الفيديو الجاي.